عدوك الودي موجود. ضغطوا الاحمر. ليش؟ وين سويت لكم؟ ايش معنى السيد؟ نعم. ليش؟ مررتوا الكل. هذا اللي اختاركم. ليش؟ ايش تسوون بيه؟ تعال ويانا تعال. اوف. لا، مو هو اسال الولد سؤال فني، انه هو قرأ أحمر. على ادائه. نعم. يعني اسمع. هو سيف من اجى بالمرحلة الاولى يعني كان افضل بهواي، صوته جميل. حرام. وانا وملا علي الدلفي كلش حابين صوته. نعم. لكن اليوم زعلانين هذا السيد عليه. الطيب الفقير. إيه. اذا بالاحمر، شكرا لك. انت من البصرة حبيبي؟ ايه. شو وقت جيت؟ جيت يعني تقريبا 2. إيه. ما سيدي شنو؟ انت يعني راجعت بالطريق؟ ايه راجعت. راجعت. إيه. انا ما اقدر اشوف. كلمة أخيرا، زين، كلمة أخيرة خلي يقولها قبل لا يغادر البرنامج. شوف طبعا نفس تاهلت ويانا حبيبي بدنا وكل نشاكسك التوفيق. سيد. نعم. مو انت حلو حلو. إيه. ما شاء الله تبارك الله، وخلوق وحسين مبدع. وهذا. إيه. راقي. زين، فاحنا شو نسوي؟ حبينا نشاكسك شوية. نريد نشوف ردة فعلك. ها؟ ها؟ قلبي قضيته بيدي بالقوة. صدق والله. سلامة قلبك حبيبي. تعال حبيب أبو قلبي. شنو يقول؟ شنو يقول؟ يقول قلبك قضيته بيدي بالقوة. يعني يقول لزمت قلبي. نعتذر منك. سيف ماجد من البصرة تاهل.